نقص بشخصيتك؟ سألني بعد لك السؤال سؤال. الثاني، افضل مشهورة في التيك توك؟ ما اصعد يا بنات غير لي. مصطفى كرادي. الحكم الثاني، مية تفلت عليك. اتحفظ على الاجابة. السؤال الثالث. من مشاهير التيك توك اسالني بس، لان هسه احنا بالتيك توك. ما سبب دوافع التفله؟ شنو الدفاع عن التفله؟ يعني اتماديت وياها وصار يلي صار والحمد لله. هل تعتبر اهانه لعباس سماوه ام كوميديا؟ ان شاء الله، ان شاء الله اهانه نقدر نقول جواب نهائي. هيك يعني قبل هيك. وابو البلدية. وابو الكابسه مال البلدية. ها دقوا عليه. منو المشهور اللي يستاهل الشهرة بالتيك توك؟ يوسف لاز. ليش انا مشهور؟ ليش انا مو مشهور؟ الاحتياطي، مو يوسف لاز الاحتياطي مو الاصلي. يعني ستة. وشرفك وصاقرك شرف. ها. وابو ابو الكابس ابو البلدية. السلام عليكم. ها. من وين؟ عراقي. دوم. عاشت لسان. كان اسئلة غير؟ يلا اسئلتك. يوسف لاز. نعم. ليش يوسف او عباس يطلعون في هاي من الساعة؟ يا هلا اصعد يا اسئلة هذا السؤال. اقول لهم انا اقول له ليش عباس يطلع، يعني اضرب مثال بنفسي، لان هنا اذا تذكر اسمي يظل يقمز ويرفع عليك دعوه هاي، فاحنا انا لان امون عليك راح اقول يوسف. يلا روح. ليش يوسف لاز اليوم يطبب فلوس اكثر من الدكتور والمهندس والمشيناي الاكثرية العالم؟ ليش؟ ليش يعني ابو حلق الخايس هيك؟ يعني شنو السبب؟ اكو عدالة تحس؟ فاي على المحامي مالتي يصير يرفع عليك دعوه حلوة. يعني سؤال للضحك نقدر لا ماكو حجي، ما اتحمل شقان. ليش عباس ابو حلق العوج يطلع فلوس اكثر من مساء صباح الخير استاذ. اسف دقيت عليك بوقت متاخر. الله يسلمك استاذ علي. استاذ عندي دعوه، اي واحد سائل بالبث المباشر يقول لي تجاوز علي، يتعدى علي، قذف وسب وشتم بحقي. نعم دليل عندي دليل. اي قال له ابو حلق الخايس وفلوس تطلع اكثر من الدكتور، شو عليه هو؟ كان رزق بيده غير بيد الله، هو يوزع بكيفه. اقل شيء نحكم عليه سنتين تشهير. عباس تعال طلع راسك ليك. يسبح. تعال طلع وجهك. يسبح بالحمام. ها راح يسبح؟ انا امه الله يرحمها. نايم عباس. نايم عباس نايم. انا امي. انا امي. والله مني قاعد تقول لي عليك دعوه. يعني ما ليش يمه خاله. خاله تجاوز على ولد بالبيت من الساعة قبل ما تجين. معود اخيك الشاقي يمون عليك، غير اخي صاحب الشاقة وياك. والله وانت اخوي يا معود. هذا ما اتحمل شقاني وسبني وتجاوز علي. يما يوسف سيوفه، ولا ما احبك ما شاقيك والله، هو قلبه طن مقرود يا معود لا تشوفه. اي والله. يلا خيوه خيوه الخاطر انا. خيولي خيولي اذا هو زلمة خلي يجيني بالباب. شاقه شاقه ويا غير ربعه خيوته. خاله يتجاوز علي قدام الوادم. شاقه وياك يا خاله. وينه هو وينه؟ اقول له سحب الدعوة وينه؟ جاي يسبح نايم. يعني ابشر اروح ابشر اقول له سحب الدعوة. قل له سحب تعال خلينا نرجع الصاحب، نرجع نجيب الصحابة الصحابة. وين الجبان؟ وبالحمام. ضميت راسك جبان. سبحت. امك قالت نايم. هو نايم بالحمام. يلا السؤال الثاني يلا. السؤال الثاني اذا انت ما تتحاكى اقول لك انا اريد اصير صريح وياك شفاف، يعني اخذ راحتي بالاسئلة. يلا روح اخذ راحتك بعد. دوس وياك لو ايدك والدعوة. لا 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 فرانكو يلا. السؤال الثاني. نعم. ليش يوسف لاز خلوه بالحمله مال شله العراق وهو اصلا يحارب ذول الهابطين؟ اعتقد بسبب نجاحاتي. حرب منور يا روحي. ها؟ اعتقد بسبب نجاحاتي. ايش مخترع؟ شو مسوي؟ مخترع الجقاره الايسم الطقه. وين كان اكو قبل واحد يدرك طقه بالجقاره؟ انا قلت يوم ترى اكو طقه بالجقاره وعرفوها العراقيين. ممكن نتوافق على الجولة؟ ممكن؟ الداعم تبع الرسمي طبلي؟ ما وافق. خلنا الدعوة اللي ما يوافق على الجولة. ما وافق. الدعوة هسه اللي ما وافق على الجولة. وافقت يلا. يقومنا بالنعال ويقعدنا بالنعال، اشبع ضحك، تعال بابا. عليك؟ يوسف. غير يرجع حسابه خرب. السؤال الثالث. سألني يلا. يوسف لاز. نعم. مشهور تحب تتنوع له بالتيك توك. عباس سماوي.